بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنشرح طريقة اضافة الفونتات في الويندوز بحيث انها تظهر في كل البرامج بتاعتنا، في الوورد، في الفوتوشوب، في كل البرامج. هنفتح ماي كمبيوتر، هدخل على الهارد يو اس بي بتاعي وهبحث *.ttf دانتد الفونتات. هيبحث لي على الفونتات على الهارد كله وهيطلع لي كل الفونتات الموجودة عندي على الهارد. بالفعل خلص بحث وطلع لي، هدوس كنترول A، طلع لي 2027 فونت. هضغط كليك يمين واختار كوبي وافتح كلمة ستارت، اختار كنترول بانل، هضغط على ايقونة فونتس واضغط كليك يمين واختار بيست. هيجيب لي الرسالة دي اللي بيقول ان في خط موجود عنده، هتعمل له ريبليس، علم دو ذس فور اول كارنت ايتمز، وهقول له نو. هيبدا في نسخ الفونتات بتاعتي. عندي عدد الفونتات 1002 فونت. طبعا في من ضمن ال 2000 دول فونتات كتيره جدا متضافه عندي، بس اكيد في فونتات هتزيد. بالفعل تمت اضافه كل الفونتات. دلوقتي عدد الفونتات عندي 1005 تقريبا. هفتح فوتوشوب طبعا لان انا ضايفهم قبل كده. هضغط كنترول ان، اوكي، اضغط على علامة التكست، اختار لون الفونت اي لون، اكتب لا اله الا الله واضغط هنا واشوف الفونتات الكثيرة جدا اللي اتضافت. كل الفونتات دي عربي. خدنا بالنا نلاقيها هنا تغير. دي فونتات انجلش. كده كل الفونتات اتضافت معايا.